ليله رمضانيه يتواصل معكم مستمعينا الكرام وفي رحله السفر مع شاعرنا الجميل وضيفنا الرائع الشاعر عسيري، ويا مرحبا فيك من جديد. هلا والله حبيبي تركي، هلا حبيبي. انا ما ودي نبرة الصوت تختلف وتطلع من المود اللي قبل شوي. لا انا كنت عارف انه الفاصل هذا حيقتلنا يعني. لا عادي. لا انتم اول شيء شوف، انت ما تقدر يعني، انت ممكن تعيش باحاسيسك وجسدك مع الناس. صحيح. الاذاعه هي جسد قائم على روح، وهي الاعلانات، وانا اعرف ايش السالفه يعني، بالعكس الله يوفقك. عجبتني اعرف ايش السالفه. حتعرف ان شاء الله، مش مشكله يعني. طيب. انا ابغى اسالك، انت قلبك موجود في مكانه؟ والله انا بصراحه سافرت معاك، اوكي، وما ودي الرحله تتوقف. نبي المره هذه سفريا نطق فيها لفه كذا على كذا بلد. وانت ما شاء الله عليك يعني مبدع وقائد كبير. لا أنا عندي بلدان جميلة أحبها في الخليج للأمانة يعني، بدون قصور في بلدان كثيرة يعني. يمكن الكويت كانت من المدن اللي احتوتني في بدايتي للأمانة، وساعدتني على الطيران والحب والتأمل والإشراق. كانت سواحلها بالنسبة لي يعني هي الأشرعة يعني. تخيل الساحل أن يكون بكبر هذا المساحة هو شراعك. وكانت مشاعر الناس هي الريح اللي تدفعني دائما لأني أكون على عسيري. وفي مدينة ثانية للأمانة أنا بعشقها الحين، ولي فيها أصدقاء رائعين يعني، وبستمتع معاهم كل ما رحت، وهي الدوحة يعني في قطر يعني، وقريبة مني بحكم أني أنا بحب السفر بالسيارة يعني. جميل. فالقرب ذا كان يساعدني أني أروح للأخ سعد الفهد هناك، والأخ عبد العزيز الشمري، والأستاذ مطر علي الموسيقار الرائع الجميل يعني، اللي أمسي عليه اليوم من خلالكم، وأقدم له شكر كبير على ما قدمه للأمانة، هو والأوركسترا الرائعة الجميلة اللي اشتغلوا معي في الألبوم يعني. وإحنا كمان ففي قطر عندك جميلة جدا بأمانة، بهدوءها وبالحركة العمرانية الكبيرة المهولة اللي سريعة للأمانة، سريعة جدا وتسابق الزمن يعني. وهذا شيء حلو للأمانة، أنا سعيد فيه إن الدول في الخليج جالسة تتسابق على الأفضل، وهذا الحمد لله يعني خير ونعمة يعني. جميل. خلينا نبدأ خطوة خطوة معك شاعر علي. كيف تهيئ نفسك الأجواء والجو العام عشان تكتب قصيدة تحس بمعاناة معينة وبعدين لا أنا ريحك من بدري يعني. اللي تشوفه في الأفلام ويحط شمعة لا مو شمعة، لا في ويقعد ويتأمل وحاز قلق وغباء مع الأمة داهي. ليش القسوة؟ ليش الصف هذا غباء؟ لا لأنه الشعر حالة تأتيك في أي وقت وفي أي مكان، لا تستأذنك ولا عمرها تدق باب. ما يحتاج صفاء. لا اللي قاعدين ينتظرونها على البيبان هذول هم أحرار. هذول هم أحرار. في شعراء يطلع البر يقعد يومين يطلع 3 البر أيام براحته يا أخوي، يمكن يحب البر والمزيون. زي ما يقول أحمد. لا هذا قسوة وعنف منك بصراحة. لا والله حتى أنا أحب البر والله العظيم بالأمانة. بس ما تحب المزيون؟ ايوه طبعا اكيد بر زي ما قال الأحمد، ما حد قصدي. فصعب صراحة. أحب البر والمزيون. جميل. ربط جميل يعني الأستاذ ماحد يعني في الموضوع. جميل. وقسوة منك انك تصف لما الواحد يختلي بنفسه عشان يكتب قصيدة بالغباء. هذه قسوة صراحة. والله أنا أكثر واحد منغمس في الغباء يا تركي. جلد الذات هذا. أنا بنفرد بنفسي أوقات ب3 شهور. هل هذا صحيح؟ هل هذا عقلاني يعني؟ حالة مع نفسك يعني. اي حالة افضل يعني، بس ما لي شغل باني اكتب او انا فلان او ربعي واصدقائي. انا جوي يكون بيتي واخواني وهم اصدقائي وامي هي حبيبتي يعني ممكن تكتب في جو صخب؟ لا ما حد يفرض علي وقت الكتابة. انا اسال انا ما افرض، انا اسال. لا انا اقول لك يعني ما يجي يا تركي. ما يجي. هذا يجي اذا كنت انت تاجر شنطة، موجود متوفر يعني. كثير تجار الشنطة. هين أكثر من الهم على القلب يعني. هذا موجود يعني. لكن أنت عارف يعني، أنت تتكلم عن الشعر ولا عن الحالة.
الشعر هو حالة، يعني حالة إنسانية. الصحيح أنك إذا لمست شيء، لكن يمكن الحياة وتفاصيلها وصخبها خلى الشعر يعني أشبه بشوربة ماجي يعني. اوكي. يعني ما ادري هو اعلان يصير عندكم ولا شيء تخصمون نخصم لا خلاص ما ادري يعني، لكن يصير كثير ما له داعي كل بقاله. هل على خط انت شخصيه عصبيه شاعر علي؟ بصراحه انت شخصيه عصبيه؟ هي اتنفس لما يعني لما نحس اننا يعني عندنا سالفه واحنا ما عندنا سالفه يعني زي اللاعب زي ريال مدريد لما ضيع الفاول. اي طبعا يعني هذا هذا ريحني وزعلني يا تركي، قلت الحمد لله وقلت لك بعدها. لا هو كان في مشروع دعوه بس تذكرت انه لا اولا يمكن لاني والله ما تعودت ادعي من قلبي على احد، لانك من تبدا تدعو من قلبك على احد تصير مشكله يعني، تصير عندك حاله مرضيه يعني ما لها داعي. لكن ممكن اختلف مع تركي، ممكن ازعل عليه ويصير ما اتكلم معاه فقط لا غير. هذا اكثر حد اقدر اسويه، واسال اي مخلوق عرفني. في ممكن تشيل بقلبك؟ لا والله نهائي ابدا، لانه الحياه نفسها مو كفو تشيلها بقلبك يعني. أوب. انت مره تعطينا يعني الحياه من جانب شوي مشرق ومره شوي لا لازم متشائم. انت لازم يا حبيبي خلينا نكون منطقيين. يلا. اوكي، الحياه هذه الكره الارضيه فيها ذا الانهار والمياه والجبال وفيها الحب وفيها القتل وفيها الموت. طيب يعني اذا جمعنا الحسنات اللي في الدنيا وشلنا السيئات ما تكون دنيا يعني. فلازم السيئه بالحسنه يعني، لازم اشرك لك يعني شيء من الحزن مع شيء من الفرح يعني. تعمل لي توازن يعني ليله رمضان يعني صعب تقعد تخليها نكد، صعب. جميل. طيب خلينا شويه يعني نطلع برا شوي عن الدائره قاعدين ندور فيها. الشعر النسائي، تعتقد في شيء اسمه شعر نسائي؟ اي انا بحب اصوات محدده نسائيه يعني، انا بحب هالتانة يعني. أوكي. بدون تفكير يعني على طول جدا بدون تفكير. شو اللي يميز شعر هتان مسيها بالخير؟ طبعا احس انها قريبه مني يعني، الله يمسيها بالخير وكل سنه وهي طيبه يعني. احس انها قريبه من الروح اللي انا اشتغل فيها يعني. شو التشابه بينكم؟ ما ادري، احس اوقات بانه في كلام قريب بيننا كثير يعني في روح حلوه يعني، هي تمتلك للامانه، مش علشان اقول ان عندي روح حلوه يعني. لا هو فعليا ترى انت قلتها بس بطريقه مختلفه. لا هي انسانه تمتلك روح جميله جدا محلقه يعني، وما تشوفها يعني، انا ما اشوفها غزيره انتاج يعني، وتشابهني يعني. انا في السنه يا دوب اذا اشتغلت يعني، اذا لقيت احد يعني يتكرم مثلا ويلتفت انه يبغى يشتغل من كلام علي عسيري، وقتها اشعر بقول كويس يعني، عملين في السنه حلوين يعني. لكن تظل موجود انت بروحك مع الناس كويس. هذا الاهم انا اللي اشوفه فيها، انها تشتغل عمل او عملين في يمكن من 4-5 سنوات لكنها باقيه مع الناس. جميل. زي ما انا عندي اعمال اذكر بانها لا تزال قريبه من روحي يعني. طيب خليني اسالك، انت قلت انه لما حصل احد يبي يشتغل معي طلع قصيده، يعني انت تكتب بعد ما تحصل الشخص اللي ممكن يتعاون معك؟ لا اوقات كثير انا اساسا نصوصي كلها مكتوبه يعني، الله يمسيه بالخير اخوي ناصر الصالح يعني عاش معي 25 سنه ويعرف طريقتي في الكتابه يعني. في عندي نصوص اختار منها هو واجزاء منها يعني، في اعمال طويله اساسا ما صعبه تلحن، توصل من هنا للصين يعني، ما يصير لحن يعني، يصير موضوع ثاني يعني. فعلى الأقل يختار منها 3-4 مذهب و2 كوبليه ونخرجها من الموضوع يعني. والكتابة أوقات أنا أقول لك يعني، أنا يمكن الوحيد اللي أنا أذكره الحين قريب وأحس بأنه يعني عمل ريحني، هو العمل اللي مع ماجد المهندس الحين، وجع الانتصار يعني. وجع الانتصار هذا الجديد اللي متى بهدى متى برتاح، من أيام الشقا وتنزاح مواويل الألم والآه من صدري، متى برتاح أنا ما أدري. يمكن هالعمل هو اللي ريحني للأمانة في السنة هذه. يعني أنا أمسي بالخير على أخوي أحمد الهرمي للأمانة كملحن يعني، وصل إلى نقطة
لو كنت أنا أبغى أوصل فيها في النص ما وصلت. وأشكر ماجد حبيبنا ماجد المهندس، يعني هذا الفنان الرائع كثير يعني، واللي أشعر بأنه من الفنانين اللي عملوا لي إضافة رغم العملين بس اللي اشتغلتهم معه، لا تسافر وعمل المسلسل اللي هو وجع الانتصار الحين مثل بهته. وخليني أشكر يا أخي أمسي على عامر الحمود يا أخي، اللي هو للأمانة اللي برمج كل هذا الموضوع مع الأخوان يعني، وأنا أقدم له الشكر من خلالكم والدكتورة ليله الهلالي يعني. فمشكور يا عامر ومشكور يا دكتورة ليله إنكم أعطيتوني فرصة السنة هذه أكون مع الناس. جميل. طبعا احنا برضو نقول مشكور قاعد تتحملنا وتتحمل فواصلنا الإعلانية. لا حبيبي قلت لك بما انك انت عارف السالفة يعني فاهم الموضوع. طيب زي ما تبون ولا كان إعلام هذا ما. طبعا احنا متواصلين معكم مستمعينا الكرام مع شاعرنا الجميل علي عسيري، ولكن فاصل بسيط نرجع لكم. ليله رمضانيه، برنامج ليله رمضانيه يوميا عند منتصف الليل. في رمضان